شارب الدخان من تبع على الجود شربه ترى يا صاحبي في مذله ساعطي كله ترى في الجيب شرحاه منقود ما افترى الدخان للقلب عله يحرق شبابك يا فتى ويحرق نقود هذا محرم حرمه بالادله جوفك ناخر والحال ميت ومهدود لو شفت جوفك قلت بحمل في جله من تبع على فعلك من القوم محسود يلي جاهلت العلم دقه وجله ثم رفاعي شاربه في ثار العود موتك في جيبك كل يوم تشله موت بطي والدرب مظلم ومسدود درب يوصل والندى ما محله صنع اليهود اللي لأشكال ودود لو انشروها للعرب في مجلة سموه باسمهم وحنا له شهود كل انشرى من راس ما له يعله أقلع عن أهلا بارك الله بيهود صنعه حرام وشرع على ما يحله المسلم الكيس له دافي وبصود بقاصده صوب الهدف ما تظله شوفه في نفسه نقص لو كان بجود في ضايل وجل المحاسن تدله واحد يشوف النقص في داخله زود يقلد الأصحاب في كل خلة كنه على درب المقاريد محدود في كل يوم له من الطيش شلة هذا كلا ميت ولا عنه منشود فعله مع الأجواد دايم يذله في غيبته ما قالوا فلان مفقود إذا حضر بين العرب غاب دله موجود بين الناس له بموجود ما له مع شرع المطاليق مله العرف من روس العراريف مشهود ترحب على العرف ترجع تحله هذه نصيحة وحبل الأجواد ممدود والعذر والسمح لمن كل زلة هذه نصيحة وحبل الأجواد ممدود والعذر والسمح لمن كل زلة.